يا مستلفي كمس مسبلني وقدم يحلفي ثم اغتستخي تبلعك التفاح هنزا محشكي فتي سلام أمن العالم تركو ني چانالي فتواتن كبران انتخاتاتلتي كمي تخونو كل سلام اكزاميري مسكن بوغني سلام يكبرات حواتي نسخاتكم ون ببزلهم ون سلامكم بزحتر في برالي دك عبيتوي نايلو معنتي فيديو زخون كعني ونس انا بطعم يحزن ونس تفكيات النياوي لا بقى بخاول لبا يحزن ونس بزي من مقال علم مالتيو حق نحرقين بطعم يحزنه كاكل زحزنات دمو اذا قالا مالتيو نس أيون تلكمني كم زي تريوا زلهم أفت فيديو يا عليت عدو أرسي معهم تريوا زلهم كرمستو سنوار حون صريحنا يونيرا بزح صريح ونيرو تتحيزا تأثير لهم فيديو صريح منيرو نحنا ون صريحنا نيرنا سوشيال ميديا سلنتقفنا ون صريحنا يونيرا مالتينا كنسرح خلنا جن حد سب حاسوتيو أي تتحدثن زبل سب نيرو حد سبون زأمنا نيرو مالتي جن ياو حق زي ولنا جرس عم ميديا خم زي وسرق زيني أيا تتحيزاني رأيا مالتي وتحزي مغنياتون شعوت هزارينا نيرنا إن حزرمو بعوجوات إلو مالتيو أو سعود عرب بمنتهي مغنيات كم ستحزت نهندي عمت مالت بمنتهي مغنيات كم ستحزتون متحزي مغنيات كله تقاليتو إن رمو ياو ناب حقي كتقربو خلهم فردي وهاوكم يو نخندي عمت كم استفردان نخندي عمت كم كتأثر كم استوسن الله رمو تنكيرو له مالتيو بتعمي يا حزينة بتعم بقى ككل بالعلمو إذا قالا بناي لملم قال حجر سوزل رياء بتعم حزيناتنا مالتيو نسا يا قالا ناب قالا نهت كيد بحد إرجزي هيوتها نخت لوت يا أبزي كون سرحات يا جندومو تايز بحر اللهم سلاسي من قد يا تعنا خس عمت كيدا زبهر نجر كم زيو حزي حمشت عمت كأسنا لكن مسرح بتاع نعم بخميدي هقد سألتنك أسنا ملكنا صراحة أكل سلسة روعة حمشت عمتي وتنك لو تقعدت مرتا ويس بحاد سركزي أو وشتي حمشت ورحويك أو وشت عمت هيوتكن لوت جن هيوتكن تلوت قالوا من قدي وين عاوت وين موتي كتب على خلا خنسي أيون يخنت مرتا لك زخانة يكون بتشا أوش تعمت هيك عني كعمت بتحتي هي وتيلود عليه بي زخانة يكون الكندي خنتاعته ويس أي من قد تعيناك أسهلة مستعيناي مستسلامي أسهلة صريحة كل وقت يخني الكنتاعت زي أسكني على حسب أو كومنت صحافة أو مالتيو أن إذا حفتنا على يد مالتي بمجمرة بخمدي ملك وتسرح نيرة كم زي أوزي فتو زتري وزلهم ولا حازيلا سرحنا سرحت أمن عرف تسرح نيرا ولا حدا مالتي تبغى سرح تسرح نيرا بزي إنه يا مو الفيديو كيت لكم كنت قرعة أي فتو يوتيوب إنه نعو إلى يوم مالتيو سلازي كم زي تبغى سرحنا سرحتنا هالوت قوالا قبيزات الله عابيات الله دومك زايري مسكن قوالا بسلام عدا أفانيا قوالا مسفان وتقن إنه هيوتي أجرلي وحاد سرقزي هيوتي أجرنا قوالي زملا سلو إلى نبزحش سرحات يا مالتي تسرح نسلمو أبز عدزي أي فكأدن بفصم تأمر أي فكأدن سعود عرب تفلتوا وايخم من مشللت النت ويكعبكو بتوز ويكعجنزب كفيل كاتوز قالو منامن يلن حقي ناي سعود عرب تعميد تنكر رايك أخمني عدنا سيخونن عدنا بقبة بقلا شفافين كانت تنتولي خابز عدكين كم زبهار نجار يلن إنه از فيديو شير بلوو خابز حفتنا زيا ثم هارو مالتي سلازي أبدي كنا سرح تجانيا تأثيريا حزرمو تفريد والو مالتي ندام تي إسرات ولا بزح يخون دامبر كنديك عني بزي من فردز ترسع دمو علم لك عمد إسر ونيو كم عليتون عدلن يا يمكنياتهم نمتايسي تي استأثرت المخنيات تولونا فرد أريو فردي موهاو تي استقاطعت فتسي ما دما عداكت ملس ويم دمو تي إسراتا حاتيرو عداكت ملس أنا تمنيت أيو كنياتهم كنديك عيسمعية كندي عمت تأثيرهم بزي من فرد بقى تي مأسر مخنيات ترسعهم كندي نونا فرد زي أرونا كواتم كنا سات عايش زبل أتحساسوي كعراعي هلن بتشاب زخانك زاوير أملاح مواز يفتر الله لازمي عليت حافظنا نخندي عمتيا خت أسر توسين وابسعد نزل حبيرنا نرأيه
እንግዲህ ማለት ክብራት ሐዋቲ 6 ዓመት ተፈረደባት ልጅቷ አሳዘነችኝ ብለዋል። እዩ ዝብዘል ጽሑፍ ናይ ብሓቂ ዳ ሕዚናቶም እንተ ሕዚናቶም ገንዘብ ከፊል ካውን ይውጻእ የሻሓት ሪያል ይምበር ከፊል ካውን ይውጻዩ እንተ ሕዚናቶም ገንዘብ ከፊልን ከውጽዋ ተስፋ ነገብር ማለት እዩ እና ያው ከምዚ ይሆን 6 ዓመት ተፈረድዋ ብቻ ብጣዕሚ ይኸቢ 6 ዓመት ማለት ብጣዕሚ ይኸቢድ ንምንታይሲ ከም ተቀድመ ብለዝ ነገርኩኩም እዚ ከም ዘሎስ ክንፈልጥ ኣለና ማለት እዩ እዚ ብቻ ይኾነን ሞት እውን ኣለዩ ካብ ሞት ደግሞ እስራት ይበልጽ ግን ካብ ኩልት ሓደ ከም ዘለ ክንፈልጥ ኣለና ትገንዘብ ብቻ ስካዕሽውና ይብሉን ትገንዘብ ብቻ ሲ كل جزيس نجنزب أي نقاي نهيوتنا ونحسبلا ማለት እዩ نسرح زلنا كنا يودفيت هيوتنا نخنا معراري نخنا استخاخلا عدنا خيرنا بزحش سرح زخونه سرح نخنا نوصل لي خنا ስለዚህ ታ ህይወትናስ ነኽብራቅ አንለያ ማለት ተገንዘብ ሰርሖስ ንምንታይ እዩ ንበል ተቀዳሪብና ሚሊዮናት ናብ ዘውጽ ገንዘብ አይንጓየ እና ናይ ዝሓፍትና እዚኣ መምህር ክኸውን ተስፋ ይገብር ክንዲ ኣሕዋትና ዓኒ ብህይወት ንስእኖም ስለዚህ ካብkom ደግሞ እዚኣ ተሓይሽ بوغني مالتي بتشا እግዚአብሔር አምላክ መዋጽኦ ይፍጠረላ بسلام بطعنا مسغالا يراخبا مالتي 6 ዓመት ብርግስ بጣዕሚ ብዙሕ እዩ ፈጣሪ ልዎ ደሞ ኣብ 6 ወርሕ እውን ክትፍታሕ ተኽእል ብዝኾነ ምኽንያት ፈጣሪ ንመን ፈጣሪሲ በተሓደ እንትንክት ማለት በተሓደ ክጽግመካ ካለ በተሓደ ደሞ መዋጽኦ ይዝፈጥረልካሞ ፈጣሪ መዋጽኦ ይፍጠረላ ማለት እዩ ክራት ኣሕዋቴ እና ብቻ الشير بلوه نام حزتكم ناب عرفتكم ناب تفلتوا سو الشير بلوه كم زي عينت نجر نسرح الشير بلو مالتيو تاليات سرح نيران تلون كم زي تفلتوا يا هواي كم زي بق مسته كم زي سمك زوع أيدلن تفلتوا يا خميلية أنا قوم عين السرعة زي تسرحوا بتلي عودات بزو سنة وسن تتنقو مالتيو كرات حواتي እና ያው ናይሎ ማዓንቲ ቪዲዮ ደሞ ዚአት መስል ኔራ ንስኹም ግን በጻለትኩም ሕሰዋ ማለት በተለይ ነዛ ህፃን ጓላ በጣም ያትሕዝነን ወስ ኣብ ዝኾነ ቪዲዮ ደሞ ርአያ ኔራ በጣም ያሕዚናትኒ እና بستخالكم متن حجز وانا حفتنا مالتيو ساعتكم كنت تنقو كبرات حواتي سرحكم تزواج أكم بتشاسر حنبر كل جزينا بجنزب قويا ገንዘብ ምንም አይገብር መጨረሻ እዚዩ ማለት እዩ ሕጋው ዘይኮነ ነገር ንህይወትና አስጋኢሞ ብቻ ፈጣሪ ብዘለኹም ወይ ሓለኹም ክብራት ኣሕዋተይ ስደትኩም ሕጽሩ ብሰላም ብጥዕና ዓድኹም ይመልስኩም ናፍታት ፈትዋ መሬት ዓድኹም ናፍቶም ትፈትዎምን ተኸብርዎምን ቤተሰብኩም ብሰላም ዓድኹም ይመልስኩም ደቂ ዓበይቲ ወይ እና ርሑስ ቀዳም ስዑር እንኳ ዓብጽሕኩም ቀዳም ስዑር ክብራት ኣሕዋተይ ሰሰናዩ ባይ